ولك تعال يا معلم، تعال شوف للشيف حسين اليوم، حسين فياض شو رح يعمل معلم، شو رح يعمل فينا وشو رح يعمل فيكم وشو رح يعمل لوحة فنية ما حد عمل مثلها بالتاريخ. شوف يا معلم شوف. Let's make beignets. ولك let's make، لك let's make، جعل ما حدا عمل make غيرك. فيديوهاته بتقتل يا جماعة، فيديوهاته بتقتل. هذا الفيديو شفته ما قدرت ما فرجيكم اياه معي، لازم تشوفوه معي. شوف معلم شوف، رح يعمل لك لوحة فنية عبارة عن منسف بامية ما حدا عمل مثله بالتاريخ، ما حدا عمل مثله عن جد. شوف يا معلم، جاب لك الريش معلم، ريش ضاني ولحم ضاني، أكلة عبارة عن لحم بلحم ودسم بدسم يا معلم. شوف خيطهم على بعض، عمل مزهرية لحم. يا سلام عليك، لك يا سلام عليك. شوف يا معلم، شوف الله الله الله، حط لك التومات معلم، وحاطط لك غنية عراقية رومانسية. الله عليك الله معلم، وعاملها على اصولها كمان هيك، عصر طماطم عصر، مو برب رب البندوره او هي شو بسموها، دبس البندوره، دبس الطماطم، لا بالبندوره الطازه معلم. شوف يا كبير، العراقيين كلهم راضين عنك، النساء العراقيات كلهم راضين عن ادائك يا شيف حسين. شوف معلم، رز منثور نثر، كل حبة رز واختها. شوف يا معلم شوف، الله، بامي pro max، بامي pro max حرفيا يا معلم، بتحس المكونات كلها بتسمع كلمة الله. هاي لازم تنحط بمتحف يا جماعة، لازم تنحط بمتحف. مبدع كالعادة الشيف حسين. شوف يا معلم هيك بيعمل هيك بتهر اللحمة، الله عليك، دمار دمار يا معلم. نسى يعمل حركته الشهيرة هيك،